السلام عليكم ورحمة الله، كي دايرين؟ بخير؟ تشاهدون معنا في حلقة اليوم وبعد غياب طويل عن الميادين، اثر التعوق اللي كنا طحنا فيه واثر ال sciatique، عدنا من جديد الى ملاعب كرة القدم. يعني كنتمناو نرجعوا شوية اللياقة البدنية ونحاولوا ندوروا كره ونشطوا شوية مع الدراري. الماتش ديال اليوم فيه جميع الاجناس، المغاربه، البانيا، les Sud-Américains، طاليان، لهذا غادي نتمتعوا شوية بالمهارات ديال اللاعبين ديالنا. كما العادة كنبداو في ال poteau، ولكن راه بحال ما واقف حتى واحد في ال poteau. ميسي ديالنا كيقطع الكره ويتقب بسهوله. داير العربون غير من البدايه، خونا معول عليا، قال لي طلع l'attaque، وما عرفش انني شبه معاق. كنقطعوا كره ولكن ميسي الربعه يطير براوش، كيف نفتح له المجال؟ تسديده، كنعاودو نقطعوا كره لعبه سيدي عاوتاني. اوه لا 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 لا، مشى فيها البرساوي بويور، لقطة جميله. هجمة جديده، كنسونطريو كره بحال لاعبين التشيره ديال 90 متر، يسدد والمدافع كان غير خشية في ال poteau ديالو، حتى كان واش واكل. contre-attaque، المهاجم انطونيو كيهرب، passe جميل، برساوي يمرر انطونيو، انطونيو كان يريد يسدد. ضغط عالي كما العادة، محاولة استرجاع الكره، كنحاولوا دائما فهمتي pressing بدون جدوى. الشباب كيدوروا كره زوين، لاعب برساوي يحاول كيسلتني ما كدوش، ميسي الربعه كيشد كره كيهرب علينا، كنقطع ليه كره، جميل جدا. نحاولوا نحركوا شوية في ال milieu ولكن ما كاينش معامل كما العادة. نعاودو نشرو بلاصة ونقلبوا على كره دائما، تمرير الخلف، كنتسناو في شي mouvement، شي passe خيالي، ولكن ما كاينش كما العادة، ما كاين غير شد كره طوع سي لا بولكا كما العادة كيدردك كيهرب كيطلق passe زوين وجول كما العادة. تساطيح كره ضرب فيا ضرب فيك بدون منهج وبدون système، كنحاولوا نريزيتيو la situation. هنا كانت coup franc المهم ما عطاوهاش لينا ماشي مشكل، mouvement nice mouvement. لا بولكا كيهرب ولكن المدافع ال Sud-Américain كيقطع ليه كره. هجمة جديدة، nice كره، contrôle معاق. محاولة، nice passe من ال poteau، بطبيعة الحال كيزقلها. سبيدي غونزاليز يأتي من الخلف. Bello, bello. Ehi, ehi, ehi. Porca troia. سبيدي غونزاليز من جديد، سرعة خارقة. هنا عطوني نشري coup franc، فزعتها سبيتها في ظهري، قلت لي بقى كيضرني ظهري. Pingare la schiena. هجمة سريعة من بويو يمر إلى لابولغا، هو تسديدة. اليوم حقر علينا لابولغا بزاف. هاد الشويرف اللي كتشوف هنايا ملي كان صغير كان كيلعب في ال Serie B ديال الطاليان. 0 0 sei stretto a 0, vieni. Vieni, vieni, facile, dai. Nice vision. Bella. المشكل ما كاينش واحد. Ma che è nostra! هنا نرى عملية تكزات على المباشر. حسيت بالعظومة ديالي يدير واحد الأصوات غريبة. فراني. أوه يا ربي، الكاميرا مشيت فيها. هنا كنمثل شوية زعما راني ضربوني وطحت، لعل وسيعطوني شي coup franc. Bravo! Bravo, niente, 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 niente. محاولة جميلة من لا. لابولغا. Bravo. أخيرا هدف. هناك لا في وجهه كمل Posso? وسكت. Sono di tempo, eh. انا كنبرد عليه زعما. عطونا Lui è bravo بينالتي in porta, ولا eh. شكون غيضربو؟ ضروري غنضربو انا. Lui la segue. La segue. Uomo, uomo, uomo. Eh. المهم عرقت ليه في هذه اللقطه، يعني انا راني مرويش، ما علياش والله سيدي ما علياش. Prova, prova, bravo. Buono. Di nuovo, di nuovo. Indietro, indietro. Occhio. هنا كيفاش ما حسبوش لنا داك البيت، قال لك حكا الجول كانت عنده كره في يديه، ماشي مشكل هانيه. Ancora Edwin con me, con me. Edwin con me. Due ne hai. Buono. بويول شي سروال بسهوله، ثاني مشى كفره، تم فرع الرجلين بنجاح. عافاكم عافاكم والله ما نبقى نعاود نسلت شي واحد، تبان عصا في الفيديو ولكن ماشي مشكل. شباب تشكرين على المتابعه ديالكم، وما تنساوش subscribe و like الفيديو، وان شاء الله مازال جديد ان شاء الله، وحتى ال qualité ديال الفيديو غادي تكون احسن ان شاء الله باذن الله. يلا نخليكم في الحلقه القادمه تشاهدون.